هي قالت لها الراجل المناسب. وين راه الراجل المناسب؟ عطات لها راجل غير موجود. وين راه الراجل المناسب اختي؟ قالت لك اعطيني راجل مناسب بمعايير. مكاش في وقت السوشيال ميديا، مكاش. روحي ديه شيباني مقرقب، تليفون تاع حطبه ما يعرفلاش. هذا هو الراجل المناسب يا اختي؟ هذا تاع دارو تحياته. وين راه اختي؟ دروك ولينا كي زمان، كي كانت المراة تتناقر مع راجلها يخرج ويخليها من الدار حتى تتكالما. دروك لا، يروح لل chambre ويبلوكيها من الماسنجر. هذا راجل مو هذا راجل نتزوج معاه. دروك ما ولاش حتى يخرجوا من الدار باش يتكالميو، يروح لل chambre يبلع على روحو ويشد التيك توك، راه طالع. تبعث له message يبلوكيها. حق ربي قلت لك راجل مناسب ولا هذا الراجل مناسب يا حبيبتي؟ لا لقيتيه قولي لي ناسبكم وناسب سلالتكم. للاسف السوشيال ميديا دمرتنا لوحد الدرجة، ما خلات الخت مع خوتها، ما خلى الخو مع خوه، ما خلات الام مع بنتها. راهي هذه السوشيال ميديا عطيتنا واحد حياة تدخلي تقولي لا غالب، اوهام في اوهام. هي قاتلها الراجل.